بسم الله الرحمن الرحیم۔ عذاب قبر سے بچنے کی دعا۔ اللہم انی اعوذ بک من عذاب القبر۔ اللہم انی اعوذ بک من عذاب القبر۔ اللهم إني أعوذ بك من عذاب جهنم۔ اللهم إني أعوذ بك من عذاب جهنم۔ اللهم اغفر لي وارحمني واهدني وعافني وارزقني۔ اللهم اغفر لي وارحمني واهدني وعافني وارزقني۔ اللهم إني أعوذ بك من عذاب جهنم ومن عذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات ومن شر فتنة المسيح الدجال۔